ياسمين صبري تهاجم الجمهور. مش معنى اننا اتطلقنا يبقى نبعد عن بعض. هي ليه المفاهيم بتاعتكم بقت غلط كده على طول؟ تصدرت الفنانة ياسمين صبري محركات البحث جوجل خلال الفترة الماضية بعد انباء رجوعها مرة اخرى لرجل الاعمال احمد ابو هشيمة، وكثرت الاقاويل على مواقع التواصل الاجتماعي التي تزعم حمل ياسمين صبري، ولهذا قررت الرجوع لطليقها علشان الطفل يتربى في جو أسري بين الأب والأم. لكن الحقيقة غير كده خالص، هي إن ياسمين أنكرت رجوعها لأبو هشيمة، وكمان أنكرت حملها، وقالت مفهومكم عن الطلاق غلط، ودايما عقلكم بيوديكم مكان تاني غير الواقع اللي احنا عايشين فيه، وعمركم ما هتتغيروا. مش معنى إننا ما بقيناش أحباء فنظل أصدقاء. ياسمين صبري كانت تقصد بكلامها إن عادي جدا نكون منفصلين عن بعض بس بنتقابل ونخرج ونبقى أصدقاء. انتوا ليه بتحكموا على أي اتنين مطلقين أو انفصلوا ما يشوفوش بعض؟ ده بيكون أكبر غلط، لأن الحياة لازم تستمر، وياريت بلاش تتدخلوا في حياة الناس، سيبوهم يعيشوا بالطريقة اللي هم عايزينها. وسواء أنا رجعت أو مرجعتش، حامل أو مش حامل، ده أمر يهمني أنا وبس، ودي حياتي الشخصية، فبلاش تطفل لو سمحتوا.